يا حبيبنا والله غير راك غايضني، puisque زيكو نهار اليوم راح يدير فيك حاله وما راح يخلي فيك والو. يا درا واش راه موجد. واش عرفت في راسك؟ Victime ديالنا شم ريحه bizarre في شعره، والله غير ربي يجعل الخير. واش راح يدير؟ ماشي قرا هادي تاع واش ندير فيها؟ قرا واش ندير فيها؟ ولا واش فيه؟ Vérifier تشوف. هذا ماشي هذا produit تاع بنوات، هذا produit تاع بنوات تاع جمال. Et bien sûr كيما العادة نظف في راس السيد. وين راه عقلك يا زيكو؟ تموت ودير المشاكل. هذا صاجور ما تخليش يدينا، ماشي هكذا. درتي نظافة انا فوق راسك. واش نديرو هنا؟ حتى هذه قلت لك ما تحطها عندنا هذيك القناة. يا حبيبنا عندك الحق، stagiaire ما لازمش كاع يمسلك شعرك، بصح الله غالب زيكو يموت ويدير المشاكل مع الناس. ما عندك حتى مرض حبيبي. ما عندي حتى مرض، دبر راسك دوكا واش عندي انا؟ نحاو بال zéro كامل. كيفاش نحل؟ نحاو بال zéro كامل. نحل بال zéro ليه؟ ما نحلش بال zéro، دبر راسو هو. Stagiaire ما يديرناش يا. اصبر اصبر نمسح له شعر، نحاو بال zéro. حيدك هو يا. ماشي خدمة هذه. بصح هذا شعار يعاود ينوض normal، نحب ال zéro يعاود ينوض. بصح علاش؟ صح النظافة هنايا. انت علاش تحط النظافة هنا؟ ليه النظافة؟ ها؟ والله ما كيف هادشي حبيبي عشي رايح شعر. Normal ينحي يعاود ينوض، هذا شعار. نحي نظف فوق راسي انا نحي، واش دخل المرض انا؟ ما خدمة والله ما خدمة، اسمح لي. نحو بال zéro كاع. كيفاش؟ لا لا ما نحيش ونحي. والله العظيم. واش راح دير؟ نحو كاع بال zéro. كيفاش راح دير؟ ما ونخليك تروح هكذا؟ ما ترانيش راني نتعلم. تعلم في شكون يحب نحيو بال zéro؟ وفي من تعلم كي ما تعلمش فيه. هابط في الرجل. ما تقلقش انا رجلك. نحو كاع بال zéro، نفس اصبر تمسح على راسك. كيفاش نحيو شعر بال zéro؟ وتخليه يروح هكذا يتفرطس. حيد انت. راه ما نحيش بالان. داخل. Normal تريح 15 يوم كل مرة في الدار يعاود ينوض. راه المشكلة مخلوع بشعره، عنده زوج شعرات، واش عنده فيها؟ واش عنده؟ عندك زوج شعرات مخلوع بهم ريا، دوك نحفهم لك بورا zéro وتروح. وكيف في من تعلم تعلم فيك؟ تضرب مهبول انت يا، واش راك تهدر؟ وفي من تعلم كي ما تعلمش فيه. نحي يدك روح نحي. صار شاك تطبع هكذا. واه حبيبنا زعف فيها محينك، والله غير دوك تديهم مسقمين يا زيكو. نحي بال zéro وتهنى، عندك زوج شعرات شعرات. الله يسترك غير روح. راني نتعلم راني نتعلم راني نتعلم. ما توقفش موراي لا. تلعبش بيدك. ما يوقفش موراي خليه يخرج. على جلسة شعرك شلون نعرف واش عنده. إيه. روح روح ما توقفش موراي غير روح نضربك. نعطي لك نعطي لك. هو stagiaire تخليه ثاني ماشي خدمة هذه والو. السيد موافق عندك؟ موافق عندي. وكيف تخرج تخلي السيد؟ حل نحي له شعره، نحيه. ما نحيش شعري ما نحيش. نحيها بال zéro عاود ينوض. يا خرج لي انت. هذا هو الحل. راني نتعلم راني نتعلم. ايش عندك؟ واش عندك؟ عندك زوج شعرات، واش عندك في راسك؟ نحيهم وتهنى. نهدر parce que راني نتعلم، droit ديالي باش نهدر. انا مو راك تتعلم، دوك انا نحفف لك. دوك انا نحفف لك. انا نكمل لك. كمل فرجها تاعك. لا لا روح روح ما تكونش قاعد اصبر يا الله. والله غير كمل. انا اللي نحفف لك، انا اللي نحفف. والله لا مازال تهضر، روح. لا انت تحوس عليا اليوم. واش مورايا؟ انا هدرت معاك. روح اتعلم بعيد يا زيكو وخلي الناس tranquille يرحم بابا. ما نحفلكش انا، يحفلك هو. ما تزعفش علينا يا حبيبنا، هذه ما هي غير caméra cachée، ومع زيكو ومعانا واحد ما يسلك. تلقتونا، يعطيكم الصحة وصحة رمضان. يعطيك الصحة حبيبي.